بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قائمة النادي الأهلي أمام إنبي في كأس العاصمة الإدارية اللي هي كأس الرابطة سابقا: حمزة علاء، مصطفى مخلوف، حازم جمال، خالد عبد الفتاح، يوسف جمال، ياسر إبراهيم، محمود لبيب، حسام عادل، معاذ عطية، أحمد رضا، عمر كمال عبد الواحد، يحيى عطية الله، أكرم توفيق، عمر الساعي، علي معلول، إمام عاشور، محمد زعلوك. طبعا في أسماء كتيرة من الشباب جديدة ظهرت في القايمة عشان اللعيبة عدد كبير منهم في المنتخب. بالتوفيق إن شاء الله للنادي الأهلي، ونشوفكم على خير في لقاءات قادمة، ونقول السلام عليكم.